السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي العزاز، اليوم جبتكم هاد الدار كتكون 5 ديال الطبقات ب3 ديال الواجهات، قريبا جميع المرافق العمومية، قريبا مسجد، مدرسة، مواصلات، قريبا كلشي. هاد الدار فيها 3 ديال الطبقات مفينين مصلوحين، وجوج ديال الطبقات وبيت في السطح كخصهم finition، مفروقين ومدوزين installation. الدار جات مشمشة ومهوية ب3 ديال الواجهات. الناس اللي كيفتشوا على الديور ديال الكرا، اليوم جبتكم هذا الدار مشروع ديال الكرا، يعني جوج ديال الطبقات مقسومين على جوج، واحد الطبقة مفتوحة. هاد الدار مساحة ديال الأرض 53 متر فوقي، كتزيد مساحة ديال balconis من 3 ديال الاتجاهات كتعطي 67 متر فوقي. كما قلت لكم 3 الطبقات مفينيين وجوج ديال الطبقات وبيت في السطح خصهم finition. هاد الدار كتواجد حي بن كيران طنجة، قريبا نمرس، قريبا ظهر قنفوت، قريبا سيدي دريس. الدار ملكية. خوتي العزاز، الرقم ديال الهاتف غنخليه لكم فيه الواتساب، اللي كيهمو الامر مرحبا، نعملو موعد مع مول الدار وتجي تشوف الدار وما يكون غير الخير ان شاء الله. عندها الزنقة من اتجاه تحتاني، والزنقه من الواجهة، والزنقه من هاد الاتجاه هذا. هاد الزنقة اللي هو دا يكون فيها 5 مترو، والزنقه من الشمال ومن اليمين يكونوا الزناقي ديال 3 مترو من تم. المهم الدار جات مشمشه، الدار ملكية، مشروع نكره رائع، كتدخل واحد 8000 درهم في الشهر، 5 ديال الطبقات وبيت في السطح. الدار مولاها بناها على يدو، الدار بالما والضو ديالها، 3 الطبقات مفينيين بكلشي ديالها. يعني الطابق الاول والطابق الثاني مقسم من مشروع بالكرا، يعني كل طبقه عامل فيها 2 ديبارتمات، واحد الطبقة ساكن فيها مول الدار، هذيك الطبقة يعني مفتوحة من بعضيتها. هذه المعلومات اخوتي اللي كيهمو الامر مرحبا والف مرحبا. الرقم ديال الهاتف فيه الواتساب. الثمن كيقول مولاها 92 مليون، 90 مليون يبيعها.